بكم أصدقائنا في حلقة جديدة من برنامج العيادة. النهاردة هنتكلم عن علاج حصوات الكلى، ولكن قبل الدخول في محتوى الحلقة برجاء الاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو. أهلا بكم. تتكون حصوات الكلى من أملاح ومعادن، يشكل البول مصدرها الرئيسي، إذ إنها تتبلور مكونة حصوات صغيرة. قد تكون الحصوات صغيرة الحجم بحجم حبيبات الرمل، أو كبيرة بحجم كرة الجولف. ومن الممكن أن تبقى الحصوات داخل الكليتين، أو أن تتحرك إلى خارج الجسم بواسطة الجهاز البولي. والجهاز البولي هو الجهاز المسؤول عن إنتاج البول في الجسم وتوصيله إلى خارج الجسم. ويتركب جهاز البول من الكليتين والقنوات التي توصل الكليتين بالمثانة، والمثانة والقناة الموصلة بين المثانة إلى خارج الجسم. ومن المرجح عدم الشعور بأي ألم عند عبور الحصوات من خلال المثانة، ولكن من الممكن أن تكون هذه العملية مصحوبة بظهور ألم حاد، وأن تؤدي إلى ظهور أعراض أخرى. أما عن أعراض حصوات الكلى ففي معظم الحالات لا تظهر أعراض طالما بقيت الحصوات في الكليتين، لكنها قد تتسبب في ظهور ألم مفاجئ وحاد عند تحركها إلى خارج الكليتين باتجاه المثانة. ويجب التوجه لتلقي العلاج الطبي الفوري في حالة الشك بوجود حصوات في الكليتين. كما يجب الانتباه إلى ظهور ألم مفاجئ وحاد في أحد جانبي الجسم، أو في حالة ميل لون البول إلى اللون الأحمر أو الوردي. إضافة إلى ذلك من الممكن أن يشعر المرء بالغثيان وأن يعاني من القيء. أما عن أسباب تكون حصوات الكلى فهي نتيجة لتغيرات في المستويات الطبيعية والسليمة للسوائل والأملاح، وكذلك المعادن التي يحتوي عليها سائل البول. والمسبب الأساسي لتشكل الحصوات في الكلى هو استهلاك كميات غير كافية من السوائل، حيث يجب الحرص على شرب الماء بكميات كافية من أجل المحافظة على صفاء البول، حيث يجب شرب 10 كؤوس من الماء يوميا تقريبا للوقاية من خطر تكون حصوات الكلى. كما أن بعض الأشخاص معرضون أكثر من غيرهم لتكون الحصوات في الكلى، وذلك نتيجة حالات طبية معينة أو وراثية. ويمكن أن تتكون الحصوات في الكلى على أساس وراثي في حالة تعرض أشخاص آخرين في العائلة نفسها إلى الإصابة بحصوات الكلى. أما عن طريقة تشخيص حصوات الكلى فقد يلاحظ المرء إصابته بحصوات الكلى للمرة الأولى لدى زيارته إلى الطبيب المعالج، أو عند توجهه إلى غرفة الطوارئ بسبب ظهور أوجاع في أحد جانبي الجسم، حيث يقوم الطبيب المعالج بطرح بعض الأسئلة حول طبيعة الألم ونمط الحياة. ثم يقوم الطبيب بإجراء فحص جسدي شامل، وقد يطلب إجراء فحوص تصوير مثل التصوير بالأشعة السينية من أجل فحص الكليتين وجهاز قنوات البول لدى المريض. كما قد يحتاج المريض إلى الخضوع لفحوصات إضافية أخرى، خاصة عند اكتشاف وجود أكثر من حصوة واحدة، أو إذا ما تبين أن في عائلته تاريخا طبيا من الإصابة بحصوات الكلى. وفي سبيل تحديد المسبب لتكون حصوات الكلى قد يوصي الطبيب بإجراء فحص دم معين، إضافة إلى تجميع البول لمدة 24 ساعة. وهذه الفحوصات تساعد الطبيب المعالج في تحديد ما إذا كان الشخص المفحوص معرض للإصابة بحصوات الكلى في المستقبل أيضا. أما عن علاج حصوات الكلى ففي معظم حالات حصوات الكلى قد يطلب الطبيب المعالج أن تتم معالجة المريض في بيئته المنزلية، فهو يستطيع تناول مسكنات الوجع، إضافة إلى الحرص على شرب كميات كافية من الماء والسوائل الأخرى، وذلك لمنع إصابته بالجفاف. وقد يصف له الطبيب المعالج أدوية من شأنها أن تساعد على خروج الحصوات من الجسم. وعند تكون الحصوات كبيرة الحجم بحيث لا يمكن أن تخرج من تلقاء نفسها، أو في حالة أن الحصوات عالقة داخل المسالك البولية، فمن الممكن أن يحتاج إلى علاج إضافي، حيث أن شخص واحد من بين 10 حالات لا يمكن معالجتهم بالوسائل المنزلية البسيطة. ويعتمد علاج حصوات الكلى الطبي الأكثر شيوعا على الموجات الصوتية، وتسمى هذه الطريقة تفتيت الحصوات بالموجات الصادمة من خارج الجسم، حيث يقوم هذا العلاج بتفتيت الحصوات محولا إياها إلى فتات صغيرة، بحيث تكون هذه الفتات صغيرة إلى درجة أنها تستطيع العبور في الجهاز البولي لتخرج من الجسم، ومن ثم بواسطة سائل البول. وفي حالات أخرى قد يحتاج الطبيب إلى إخراج الحصوات في إطار عملية جراحية، أو بواسطة إدخال دعامة إلى داخل المثانة. أما عن طرق الوقاية من حصوات الكلى فعندما يعاني شخص ما من وجود أكثر من حصاة واحدة في الكليتين، وخصوصا عند وجود ميل عائلي لديه لتكون حصوات في الكلى، فمن المرجح أن يعاني من هذه الظاهرة مرارا وتكرارا، ولكن باستطاعته اتخاذ بعض التدابير والإجراءات التي تمنع معاودة تكون الحصوات في كليته. ويتم هذا بواسطة أولا الحرص على شرب كميات كافية من السوائل، حيث يجب محاولة شرب كميات كافية من الماء ما يقارب 10 كؤوس يوميا، وذلك بهدف المحافظة على صفاء سائل البول. ويجب محاولة زيادة كميات الشرب التي يتناولها. ثانيا
الحرص على تغيير النظام الغذائي، وهذا الأمر قد يساعد، لكن النتيجة منوطة بالمسبب الأساسي لتكون الحصوات في الكلى. وفي حالة الإصابة بأوجاع شديدة جدا فهذا يدل على أن إحدى الحصات تسد مجرى البول، أو على وجود تلوث أو التهاب في المسالك البولية. وفي كلتا الحالتين يوصى الطبيب المعالج بتناول علاج طبي، ويؤخذ بعين الاعتبار العديد من العوامل مثل حجم الحصوات وموقعها في مجاري البول والوضع الصحي العام، والعديد من العوامل المختلفة الأخرى لتحديد العلاج الأفضل والأكثر نجاح، ولتحديد ما إذا كان من المفضل إجراء عملية تفتيت للحصوات في الكليتين أو إخراجها بواسطة الجراحة. وفي نهاية حلقتنا نتمنى لكم دوام الصحة والعافية، ولا تنسى الاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو وترك آرائكم في التعليقات.